السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 4 بارتي 4 من سلسلة شروحات المادة ديال ليكونومي مونيتير فينونسيير ديال السيمستر 3. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نتكلم لكم على لي زاغريغا مونيتير و لي زاغريغا دو بلاسمون. حنا عرفنا في الفيديو الماضي لا ماس مونيتير. شنو لا ماس مونيتير؟ عرفنا بأن لا ماس مونيتير هي لا كونتيتي دو موني en circulation dans une économie. يعني la masse monétaire هي ديك la quantité ديال le monnaie، يعني ديك la moyen de paiement، لأن la monnaie هو l'ensemble des moyens de paiement qui détenus les agents économiques pour effectuer les transactions par exemple. Donc la masse monétaire هي ديك la quantité de monnaie qui peut facilement transformer en liquidité. Les moyens de paiement انك ساهل انك تحولهم ليكيديتي، يعني تستعملهم باش تيفيكتي لي ترانزاكسيون ديالك. دونك هاد لا ماس مونيتير، ولا لا كونتيتي دو موني نقدروا نقيسو لا ليكيديتي ديالها. دونك ممكن ان لا ليكيديتي ديالها تقاس. دونك باش كتقاس بدي زانديكاتور ولا دي غروندور ستاتستيك اللي هما لي زاغريغا. دونك la masse monétaire est mesurée grâce à des indicateurs aux grandeurs statistiques appelés les agrégats monétaires, les agrégats aussi de placement. Donc, باش نقيسوا الليكيديتي ديال هاد لا ماس مونيتير، لان عرفنا لا ماس مونيتير راه هي مجموعه ديال لي موين دو بايمون، راه كيدخل فيها لا موني فيديسيير، لا موني سكريبتيرال، لا موني ديفيزيونير، لي كون ديال لي ديبو افي اتيرم اكسيتيرا. دونك هاد لا ماس مونيتير ممكن ان نقيسوها بلي زاغريغا مونيتير. دونك شنو هما لي زاغريغا مونيتير ولا لي زاغريغا اوسي دو بلاسمون؟ Les agrégats monétaires indiquent le montant de moyens de paiement dont disposent les agents économiques non financiers résidents pour faire face à leurs dépenses. يعني il y a des agrégats monétaires كتعطيني هذاك لو مونطون ديال الموين دو بيمون، ديك الوسيله ديال الاداء اللي كيملكوها هاد الاجون ايكونوميك نون فينونسي، يعني لي زاجون اللي هما نون فينونسي اوتر كو مثلا لي انستيتيون فينونسيير ريزيدون اللي كاينين في البلاد باش يديروا لي ديبونس ديالهم. دونك شنو هو لاغريغا مونيتير؟ لاغريغا مونيتير est un indicateur statistique qui permet la mesure de la liquidité de la monnaie ou la masse monétaire. Donc هاد les agrégats monétaires sont fixés par la banque centrale. Pour le cas du Maroc, نقولوا fixés par la BAM, le Banque al-Maghreb. Donc les agrégats monétaires, elles sont présentées sous forme d'agrégats désignés par le caractère M. يعني les agrégats monétaires فيهم ثلاثة كنرمزوا لهم M، يعني M1 M2 M3. دونك هاد les agrégats monétaires هاد الكلاسمون ديالهم كيفاش درنا M1 M2 M3 هما تتكون هاد الكلاسمون ديالهم en fonction du degré de liquidité décroissant et des actifs financiers les constituants. يعني كنشوفوا بلا ليكيديتي ديكروسون، يعني من فاسيلمون ليكيد حتى ديفيسيلمون ليكيد، من فاسيلمون ليكيد حتى ديفيسيلمون ليكيد. يعني ام واحد راه كيتكون من هادوك لي زاكتيف اللي هما ولا لي موين دو بايمون اللي هما فاسيلمون ليكيد، يعني فاسيلمون انني نحولهم لا موني، نحولهم ليكيديتي باش نيفيكتيو الترانزاكسيون ديالي. حتى ديفيسيلمون ليكيد، حتى شي حاجه اللي هي الليكيديتي ديالها صعيبه. دونك الكلاسمون اللي كنديرو بالنسبه لهاد لي زاغريغا هو اننا كنمشيو من فاسيلمون ليكيد حتى لديفيسيلمون ليكيد. يعني راه ام واحد راه كتكون فاسيلمون ليكيد على ام 2، و ام 2 كتكون فاسيلمون ليكيد على ام 3. دابا نشوفوا هاد لي زاغريغا مونيتير. نبداو بام واحد. بالنسبه لام واحد comprend les billets et monnaies en circulation et les comptes créditeurs à vie auprès des établissements bancaires, des trésors et des services des chèques postaux. Donc هاد M1 كيتكون من les billets et les monnaies en circulation اللي هما شنو هما la monnaie divisionnaire راه شفناهم في les formes de la monnaie, la monnaie fiduciaire et la monnaie scripturale. Donc هاد trois
فورم ديال لو موني، هادو كيكونوا فاسيلمون ليكيد. يعني عندك مثلا واحد لي بياس ميتاليك باغ اكزومبل، لي بياس ميتاليك راه كيكونوا فلوس في جيبك، هادو راه فاسيلمون ليكيد، راه تمشي تشري بهم اي حاجه في الوقت. عاوتاني لي بيي دو بونك، الفلوس وراق تاهم نفس الشيء. مثلا عندك واحد لاكارت كيشي باغ اكزومبل، كتمشي تشري الفلوس كتخرج الفلوس ديالك اللي بغيتي. اوسي كيتكون من لي كونت افي. شنو هما لي كونت افي؟ لي كونت افي هما لي كونت qui sont facilement transformés en liquidité. لي كونت افي هما هادوك لي كونت، يعني كيكون عندك واحد الكونت في البنكه، هتحط الكونت في البنكه ولا في التريزور ولا مثلا في البوسطه. هاد الكونت افي كيكون فاسيلمون ترانسفورمي اون ليكيديتي. باغ اكزومبل نعطيكم ليكزومبل، هو مثلا عندك كارت كيشي، كارت كيشي راه داخل في كونت افي. عندك واحد كونت افي، عندك كارت كيشي ديالك، كارت كيشي ديالك ممكن انك افيكتيفي بها فاسيلمون لي ترانزاكسيون ديالك، كتكون تري فاسيل، لاكيديتي ديالها تكون فاسيل. مثلا انت حيت دابا كاينه مثلا مشيتي لواحد مثلا واحد غران ماغازان، شي ماغازان باغي تشري شي حاجه، كنعرفوا ان لي مازال كيكون عندهم هذوك ديال لي كارت كيشي البيمون الكترونيك. دونك انت ما عندكش فلوس في جيبك تخلص، ولكن هذاك لي كونت افي ديالك راه هو فاسيلمون ليكيد. كيفاش فاسيلمون ليكيد؟ لان عاد تعطيه هذاك المسؤول في هذاك لو ماغازان، هذاك اللي كاين في لاكيس ديال الماغازان، عطيه غير الكارت كيشي ديالك وغادي دير لو بايمون بالكارت كيشي ديالك. دونك هذه كتكون فاسيلمون ليكيد، يعني الكارت كيشي فاسيلمون. اوسي انت محتاج الفلوس، راه كتمشي غير ديريكتومون للكارت كيشي، هذاك الكيشي اوتوماتيك كتخرج الفلوس ديالك. دونك راه هاد لي موين دو بايمون كتكون فاسيلمون انك ترانسفورميها ان ليكيديتي. دونك هادو هما لاغريغا ام 1. لاغريغا ام 1 كيتكون من la monnaie divisionnaire, la monnaie fiduciaire, la monnaie scripturale et les comptes AV. Les comptes AV هما les comptes اللي هما facilement transformés en liquidité. النوع الثاني ديال لي زاغريغا هو M2. M2 englobe autre M1، يعني راه M1 داخله في M2، M1 راه داخله في M2. Les avoirs en compte sur carnet auprès des banques et sur les vrais chez la caisse d'épargne nationale. لاغريغا M2 كتكون من M1، يعني كتكون من موني في ديفيزيونير، الموني فيديسيير، الموني سكريبتيرال اي لي كونت افي. هادو يعني داخله M1 راه داخله في M2. دونك هاد M2 كنسموها لا ماس مونيتير اون سونس ستريكت. لا ماس مونيتير اون سونس ستريكت يعني النص ديال لي هاد لي زاغريغا مونيتير كيكون داخل في M2 والنص الاخر كيكون داخل في M3. دونك هاد M2 قلنا داخل فيها M1، يعني لي زاغريغا ديال M1 اللي هما لا موني ديفيزيونير، لا موني فيديسيير، لا موني سكريبتيرال اي لي كونت افي، وايضا داخل فيها لي كونت سور كارني. شنو هما لي كونت سور كارني؟ لي كونت سور كارني هما لي كونت اللي ما عندكش لا كارت كيشي، ما عندك لا شيك، ما عندك لا كارت كيشي، لا عندك لا شيك، عندك سولمون واحد لو كارني. الكارني كتبقى تحط فلوسك كي بغيتي تسجل في هذا الكارني، راه كتحط فلوسك في لا بنك. دونك لي كونت سور كارني هما ما يسمى بدفتر التوفير. يعني قلنا ان لي كونت سور كارني ما كيكون عندك لا كارت كيشي، ما كيكون عندك لا شيك، يعني كدير واحد الكونت في لا بنك ولا في تريزور ولا في لي بوست باغ اكزومبل، ولا عند لا كيس ناسيونال ليبارن، الصندوق الوطني للادخار. دونك كتحط فلوسك في لا بنك، كيكون عندك كارني. هاد لي كارني هذا يعني انت على فلوسك راه كتسد لي زانتيغي على ليبارن، داك واحد لو تو دانتيغي على البلاسمون ديال الفلوس ديالك. دونك البروبليم دابا اللي كيختلف دابا بالنسبه لهاد لي كونت سور كارني، انك الوقت مثلا الا بغيتي تحط الفلوس في الكونت ديالك ضروري خصك تحضر انت وتجيب معاك لو كارني ديالك، باش يسجلوا لك شحال ديال المونطون اللي دخلتي. اوسي هنا اللي المهم عندنا هو الليكيديتي، يعني كيفاش هذوك الفلوس، هذاك لا موني اللي عندك انت في داك الكونت سور كارني تحولهم لا ليكيديتي. تكون لا ليكيديتي شويه ديفيسيل، ماشي بحال الكونت افي. قلنا الكونت افي راه كيكون عندك كارت كيشي فاسيلمون كتيري الفلوس ديالك. هنا نو، هنا في لي كونت سور كارني باش تخرج الفلوس خاصك تمشي لا بنك،
يعني مول الكارني اللي بسميتو الكونت سير كارني يمشي لا بنك ودي معاه لو كارني ديالو، ضروري خاصو يحضر مول الكارني ولو كارني ديالو يحضر ويخرج الفلوس. دونك هنا كتكون لا ليكيديت شويه ديفيسيل على الكونت افي. دونك هاد لي زاغريغا ام 2 قلنا كتكون من ام 1 زائد لي كونت سير كارني. دابا نشوفو لي زاغريغا ام 3. لي زاغريغا ام 3 باش كيتكون كومبوز دو ام 2 يعني داخله فيه ام 2 زائد حوايج اخرين. دونك بالنسبه لاغريغا ام 3 كنسموها حنا لا موني اون سونس لارج، يعني داخل فيه كل شيء لي موين دو بايمون اللي كاينين. داخل فيه ام واحد وداخل فيه ام واحد راه داخله في ام جوج، لان ام واحد راه داخله في ام جوج. دونك كنلقاو فيه ام جوج زائد حوايج اخرين. دونك هاد اغريغا ام 3 داخل فيها موني ديفيزيونير، موني فيديسيير، لا موني سكريبتيرال، لي كونت افي، الكونت سير كارني، هادو راه داخلين في ام 2 يعني ام 2. شنو داخل فيها؟ ساجوت دي بلاسمون اوبري دي بنك، كنزيد لهم لي بلاسمون اللي كاينين في لا بنك. بحالاش؟ بحال لي ديبو ا تيرم ولا لي كونت ا تيرم. لي ديبو ا تيرم ولا لي كونت ا تيرم. شنو هما لي كونت ا تيرم؟ لي كونت ا تيرم هو ان دوك لارجون جو بو با لي تيري كا ليشيونس، يعني دوك الفلوس ديالي ما نقدرش نخرجهم حتى يفوت واحد الاشيونس اللي متفق انا مع لا بنك. دونك باش تعرفوا اكثر، هاد لي كونت ا تيرم هما سون دي كونت او دي سوم كي سون بلوكي دون زان بنك. يعني كتشد فلوسك كتقول لا بنك بلوكهم ليا واحد ليشيونس، راه كدير كونطرا مع لا بنك، كتحط الفلوس ديالك. مثلا انا عندي واحد 50,000 درهم، 5 المليون. هاد 5 المليون بغيت نديرها كونت ا تيرم، يعني كنقول لهم بلوكو ليا الفلوس مده عامين، يعني انا ما عنديش الحق ديري هاد الفلوس حتى كدوز عامين. دونك هنايا لا بنك راه كيعطيك الفلوس ديالك زائد لي زانتيري، وهنا لي زانتيري ديال لي كونت ا تيرم كتكون اكثر من لي زانتيري ديال لي كونت سور كارني، يعني ديال لي بارن، لان هذوك لي كونت سور كارني لا بنك ما كيقدرش انه انفيستي دوك الفلوس، كيكون واحد لو ريسك دانفيستيمون ديال الفلوس. علاش؟ لانه ديما كيخاف انك تجي في واحد الوقت تخرج، لان ما كاينش اي وقت ممكن انك تاخذ الفلوس ديالك. ماشي كونت ا تيرم، بوغ لو كونت ا تيرم كيكون واحد ليسيون ديال 2 زون. دونك لا بنك هذيك الفلوس كيمشي انفيستيهم، يدير بهم الاستثمارات، يعطي بهم لي كريدي، لانه عارف ان من عامين غادي يردهم ليك. دونك هادو هما لي كونت ا تيرم. لي كونت ا تيرم هما هادوك لي كونت لي امبوسيبل باش لو تيتولير ديال هاد لي كونت هذا باش يتيري لارجون ديالو كا ليشيونس على حساب الكونطرا اللي دار مع لا بنك. دونك اوسي قلنا هادو كيتسموا لي كونت بلوكي، يعني كتبلوكي الفلوس ديالك واحد المده معينه. اوسي بالنسبه لهاد لي زاغريغا ام 3 كيتكونوا من لي بون à échéance fixe et les certificats de dépôt. Les bons à échéance fixe et les certificats de dépôt. المهم شنو هما هاد لي بون ا ايشيونس فيكس اي سيرتيفيكات دي ديبو؟ هادو غنشوفهم ان شاء الله من عند نتكلموا على لي انستيتيون فينانسيير. هادوك لي انستيتيون فينانسيير لي انسترومون ديال لاكتيف مونيتير و لاكتيف فينانسيير غنشوفهم ان شاء الله. لي سيرتيفيك لي بون ا ايشيونس فيكس هما دي تيتر، هما دي تيتر يقدروا يكونوا دي اكسيون ولا دي اوبليغاسيون. سون دي تيتر كي سون ايمي بار لي بانك. شكون كيخرج هاد لي بون؟ هما لي بانك et qui rapporte un taux d'intérêt fixe pour le titulaire ديال هاد لي بون هادو. يعني انت مثلا واحد الشخص كتمشي عند لا بنك، عندك واحد لو بلاسمون، هذاك هاد البلاسمون ديالك كتحولو بون، ولكن هاد لو بون كيكون ا ايشيونس فيكس، يعني واحد المده معينه. لا بنك كيمشي يتصرف دوك الفلوس ديالك. دونك لا بنك ايفوا كتشوف ديك تفوت ديك لاشيونس فيكس كيرد لك لارجون ديالك ومع لي زانتيري. دونك هذا هو لو بون ا ايشيونس فيكس. النوع الثاني قلنا بالنسبه لهادو هما لي سيرتيفيكا دو ديبو. Les certificats de dépôt, ce sont des titres aussi émis par les banques.
حتى هما دي تيتر اللي كيخرجوهم كيعطيهم لي بنك. يعني مثلا واحد الشخص كيمشي لابونك كيشد واحد لي سيرتيفيكا دي ديبو كيخلص فلوسو، دونك سي سا كيشد واحد السيرتيفيكا دو ديبو. دونك هادو غير هاد بالنسبه لهاد السيرتيفيكا دي ديبو سون نيغوسيابل سور لو مارشي دو تي سي ان، يعني ديال لي تيتر كريونس نيغوسيابل. هذا كيتنيغوسيا في لي مارشي، لي مارشي ديال تي سي ان، يعني ديال لي تيتر دو كريونس نيغوسيابل. نشوفوا ان شاء الله هادو من بعد. وهذا كيعطي المولى واحد لانتيري، يعني هاد جوج لي بون ا ايشيونس فيك ولا سيرتيفيكا دي ديبو راه سون دي موين دو بايمون، وغير هما كيكونوا شويه كتبلوكيهم، يعني كيكونوا فيك، يعني ما عندكش الحق، ما يمكنش انك تصرف دوك الفلوس ديالك حتى تدوز واحد لي شيونس. عاد ممكن انك تشد فلوسك ودير بهم داك لي ترانزاكسيون اللي بغيتي. دونك هادو هما لي زاغريغا مونيتير. دابا نشوفوا les agrégats de placement. À côté des agrégats de monnaie, les agrégats monétaires, on trouve les agrégats de placement liquide que contiennent les nouveaux instruments financiers liquides et donc rapidement transformables en monnaie. يعني هاد لي زاغريغا دو بلاسمون بحال لي زاغريغا مونيتير تا هما راه كيتحولوا اون ليكيديتي، يعني موين دو ميزور ولا انسترومون دو ميزور دو لا ليكيديتي دي موين دو بايمون. Les agrégats de placement liquide PL, quand on besoin PL, se composent de trois types. Moi qui confirme trois types: PL1, PL2, PL3. Donc nous avons PL1. Pour PL1, composé à la fois des bons des trésors, qui sont les bons des trésors, à 6 mois émis dans le public, يعني خاص يكون 6 شهور هو كتصدر للببليك، et des titres de créances négociables TCN. هادشي ماش كيتكون لاغريغا PL1. شنو هما لي بون دي تريزور نيغوسيابل؟ هاد لي بون دي تريزور، لي بون دي تريزور هما لي تيتر ايمي بار لو تريزور، هما واحد السندات ولا واحد الاسهم ولا شي حاجه كيخرجوهم لي تريزور، الخزينه العامه. لو تريزور هو اللي كيخرج هاد المال. يعني واحد الشخص انت كتمشي تشد واحد السند كتخلص فلوسك، السند عنده قيمه وكتشد لي زانتيري عليه. اوسي كيتكون ما يسمى بلي تي سي ان. لي تي سي ان فيهم كيتكونوا من البيي دو تريزور. لي بيي دو تريزور هما ايمي بار لي زونتربريز، يعني سو سون دي تاتر ايمي بار لي زونتربريز. كيتكون من لي سيرتيفيكا دي ديبو، هما دي تاتر ايمي بار لي زيتابليسمون دو كريدي بحال لي بنك. كيتكون من لي بون دو سوسيتي دو فينانسمون. Les bons de sociétés de financement هما des titres émis par les sociétés de financement. Ce sont toujours tous des titres. هاد لي زاغريغا PL1 هما des titres هما يسمى بالTCN اللي كيتكون من le bon de trésor، كيتكون من les billets de trésor، من certificats de dépôt، من les bons de sociétés de financement. هادشي ان شاء الله هادشي غنشوفوه اون ديتاي، شنو كنعنو بلي بون دو تريزور، شنو كنعنو بلي تي سي ان، شنو كنعنو بلي سيرتيفيكا دو ديبو اكسيتيرا. غنشوفوه ان شاء الله من غنديرو لي سيستيم فينانسمون، نشوفو لي مارشي دو كابيتو، لي مارشي فينانسيير، لي مارشي مونيتير، غنشوفو لي زاكتيف فينانسيير، لي زاكتيف مونيتير. غنشدو ندرسو هادشي اون ديتاي، نشرح لكم كل حاجه بوحدها. اوسي لي زاغريغا PL2 et PL3. PL2 PL3 rassemble les titres émis depuis 1995, respectivement par les OPCVM obligations et les OPCVM actions et diversifiés acquis par les particuliers et les entreprises non financières. هاد لي زاغريغا PL2 et PL3 ماش كيتكونوا ما يسمى بالOPCVM. الOPCVM action, le OPCVM obligation et les OPCVM diversifiés. Donc هاد PL2 et PL3 كيتكونوا من هاد لي 3 هاد لي 3 OPCVM. شنو كنعنوا بالOPCVM؟ الOPCVM هما دي تاتر ايمي بار كي، هما دي تاتر اكسيون اوبليغاسيون شي حاجه، هما دي تاتر ايمي بار l'organisme de placement collectif en valeur mobilier. هاد لي OPCVM هما ce sont des titres émis par l'organisme de placement collectif en valeur mobilier. شنو الدور ديال هاد l'organisme هادي؟ هاد الOPCVM شنو الدور ديال هاد l'organisme؟ هاد l'organisme collecte l'épargne، كتشد l'épargne، كتجمع l'épargne qu'il transforme
en action en obligation. يعني كتشد عندك ليبارن، تبي دير واحد ليبارن كتمشي لهاد لورغانيزم، يعني تحط فلوسك كوم ايبارن. شنو كيعطوك بالمقابل؟ كيعطوك دي زاكسيون اي دي زوبليغاسيون. غير دابا هنا كاين ثلاث انواع. كاين او بي سي في ام اكسيون، يعني هاد لارجون ديالك، هاد ليبارن ديالك تنانفيستير en forme des actions. كندير l'investissement en forme des actions، investissement dans l'action. كاين او بي سي في ام obligation، يعني كدير l'investissement ديال l'argent ديالك ولا ليبارن ديالك اون او بي سي في ام obligation، يعني اون obligation كتاخذ دي زوبليغاسيون. وكاين او بي سي في ام ديفيرسيفي، يعني اون ميم طون عندك واحد الفلوس، واحد ليبارن، كدير واحد ليبارن، كتمشي هاد لورغانيزم هذا لو بي سي في ام كيعطيك بهذاك ليبارن ديالك، كيعطيك دي زاكسيون اون ميم طون دي زوبليغاسيون. يعني هذه هي لو بي سي في ام ديفيرسيفي. دونك بالنسبه لي زاغريغا بي ال 2 بي ال 3 قلنا كيتكونوا من لي زو بي سي في ام. لي زو بي سي في ام هما دي زورغانيزم اللي كيديروا لا كوليكت ديال ليبارن وكيحولوه لك لي زاكسيون دي زوبليغاسيون. غير دابا هو فيه ثلاث انواع. كاين الاو بي سي في ام اكسيون، يعني هذاك ليبارن ديالك كيحولوه لك سو فورم دي زاكسيون، كيعطوك غير لي زاكسيون صافي. او بي سي في ام اوبليغاسيون، هاد ليبارن ديالك كيعطوه لك غير دي زوبليغاسيون صافي. والاو بي سي في ام ديفيرسيفي، هذاك ليبارن ديالك كيعطوه لك اكسيون او زوبليغاسيون او ميم طون. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون هادو. بالنسبه لهادشي كلشي راه غنشرحو ان شاء الله اون ديتاي في لي فيديو بروشين اللي غنتكلموا على لي زاكتيف مونيتير ولا لي زاكتيف فينونسيير. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون، والى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.